انا بالنسبة ليا المراة اللي تقعد في القهوة حاجة عادية برك، à condition ما تقعدش قدام الرجال، تجبد للطرف قدام les familles هكا، يكونوا نساء هكا وحدهم، هاي تسقهوى وحدها. كاين وين des fois وحده يحبط لها السكر، لازم تشرب كاس اتاي ولا تشرب كاس jus. ما كاش قهاوي في بليده، ماشي دايرين كافيتيريا تاع نساء. Obligé عليك تجي قهوة هنايا برك باحترام. واحد يكون محترم روحو، يجبد طابله للطرف، يسقهوى وحده، كي يكمل يروح. انا بالنسبة لي حاجة عادية normal، هذا ما كان. تحب تجي صاحبتها ولا تجي تقعد وحدها تشرب قهوة ولا jus ولا لاتاي، تشرب وتروح. كاينه اللي عندهم des fois يحبط لهم سكر، لازم تاكل حاجة حلوه. وين تروح؟ ما كاش وين تروح، ما كاش les cafétérias. كان دايرين les cafétérias تاع نسا معليش، تروح الكافيتيريا تاع نسا قهوة تقعد. ايه ça fait plaisir يكونوا هكا قهاوي تاع نسا ويديروهم هكا محلولين، ماشي هكا مغلوقين. هاو كاينه واحد هنايا مسك الليل، مسك الليل جاي bien، بصح تحبطي ليه دروج ومغلوق مغموم. انا نحب، انا ما نكذبش عليك، انا نحب نقعد هكا في الطبيعة، نشوف الحمام، نشوف الغاشي، نشوف عباد، تشمي ريحه الهواء. دخلي كافيتيريا مغلوقه والاخر هي مليحة، ماشي مليحة، بصح انا بالنسبة لي نحب الطبيعة، نحب نسقهوى وشجره راهي فوق مني، نحب الشجر، الورق تاع الشجر يطيحوا عليا، نحب حمامي يدور قدامي. انا هذا هو الطبيعة تاعي، هكا نحب الطبيعة تاعي. وكل واحد كيفاه يحب قهوة تاعو، كان يحبها في المستور، كان يحبها في هكا خلوي هكا في الطبيعة. ظاهرة عيانة، النساء اللي ولاو يريحوا في القهاوي ظاهرة عيانة، عيانة بزاف، خاطرش لحقوا ولاو يديروا واحد صوالح anormal كاع. دوك قهوة كاع رجال، تشوفي مراة تجي ترفد كرسي في وسط رجال، ما تستأذن ما والو. انا راني خدامه هنايا، des fois مرات تكومونديك قهوة وقرعه ما نولي نقول خاصها غير كارو هذيا. علاش بصح؟ ما المجتمع تاعنا ما يسمعش هذا الصراحة. علاش؟ ما يسمع، يكون normal ما يديروا لهم قهوة غير تاع نساء. تبي كاينه قهوة تاع رجال؟ ايه. قهوة تاع ايه، قهوة غير تاع نساء. Bon حنا هنا في قهوة يجيونا les familles، ما قلناش ما يجيوش، حنا نهضروا على هذوك اللي يجيو وحدهم.